السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين في قناة اسأل طبيب ولا تسأل مجرب مع الدكتور محمد الكحكي. اتكلمنا في حلقة قبل كده عن الفرق بين التخدير النصفي والتخدير الكلي، وقلنا إن التخدير النصفي هو الأفضل طبعا، لكن السؤال اللي بينطرح علينا هل التخدير النصفي ملوش مضاعفات أو أعراض جانبية؟ الحقيقة إن مفيش أي تدخل طبي ملوش مضاعفات أو أعراض جانبية، كل التدخلات الطبية ليها مشاكلها. والنهارده هنتكلم عن واحد من أهم وأشهر المضاعفات اللي بتحصل بعد التخدير النصفي، وهو الصداع بعد التخدير النصفي. خليكم معانا. الصداع بعد البنج النصفي من الحاجات المشهورة جدا اللي بتحصل بعد التخدير النصفي، يمكن توصل نسبتها ل 30% من المرضى اللي بياخدوا تخدير نصفي. لكن إيه هي الأسباب اللي بتخلي الصداع ده يحصل بعد التخدير النصفي؟ في أسباب كتير بتخلي التخدير النصفي ممكن يحصل بعديه صداع، منها أسباب متعلقة بالمريض نفسه، زي مثلا الستات اللي من سن 20 ل 40 سنة دول بيحصل لهم صداع بنسبة أكتر من غيرهم، ونلاحظ إن هي دي نسبة الستات اللي بيولدوا ولادة قيصرية. عشان كده نلاقي إن الصداع بيحصل بعد الولادة القيصرية في البنج النصفي أكتر من العمليات التانية. الرفيعين كمان بيحصل لهم صداع بعد البنج النصفي بصورة أكبر من غيرهم. المريض اللي بيشتكي من صداع مزمن قبل كده، نسبة إن يجيله صداع بعد البنج النصفي أكتر من غيرها. كمان المرضى اللي خدوا بنج نصفي قبل كده وحصل لهم صداع بعد البنج النصفي معرضين إن يجيلهم صداع لو خدوا بنج نصفي مرة تانية. في أسباب تانية بتزود نسبة الصداع بعد البنج النصفي، يمكن ليها علاقة أكتر بطبيب التخدير وبطريقة إعطاء البنج النصفي. كل ما كانت الإبرة المستخدمة في البنج النصفي إبرة أرفع أو أصغر، كانت نسبة الصداع بعد البنج النصفي أقل. عشان كده مهم إن احنا نأكد على حجم الإبرة مع طبيب التخدير. كمان خبرة طبيب التخدير مهمة جدا. عدد المحاولات اللي بيعملها طبيب التخدير كل ما كانت أقل كل ما كانت نسبة الصداع أقل. لذلك اختيار طبيب التخدير الماهر والخبير مهم جدا لتلافي الصداع بعد البنج النصفي. مع التقدم في أدوات التخدير واستخدام الإبر الرفيعة جدا الموجودة حاليا، قلت قوي نسبة الصداع بعد البنج النصفي، يمكن بقت توصل لأقل من 3% مع استخدام الإبر الرفيعة. ورغم إن الصداع بعد التخدير النصفي من الأعراض الجانبية المشهورة، لكن لحسن الحظ إنه ما بيقعدش فترة طويلة، غالبا ما بيزيدش عن أسبوع. بيكون الصداع موجود في مقدمة الرأس ومؤخرتها، وبيزيد مع الوقوف ويقل مع النوم بصورة مستوية، وغالبا بيكون مصاحبه شد في عضلات الرقبة. الألم بيكون رخم شوية، لكن الموضوع عموما بسيط. هنحتاج شوية راحة مع النوم على الظهر بصورة مستوية. لازم نشرب سوائل كتير، وممكن إن احنا نعلق محاليل كمان عشان نزود السوائل جوه الجسم. من الحاجات كمان اللي بتقلل الصداع بعد البنج النصفي الكافيين. ممكن نشرب سوائل فيها كافيين كتير زي القهوة مثلا، وفي بعض الأحيان لازم نستخدم أدوية فيها كافيين، يمكن أشهرها بنادول إكسترا. والمسكنات ليها دور مهم جدا في تخفيف الصداع ده، وممكن ناخد أكتر من نوع من المسكنات حسب احتياجاتنا. الصداع ده هيقل مع الوقت، زي ما قلنا مش هيزيد غالبا عن أسبوع واحد. لكن لو زاد عن أسبوع أو كان الألم شديد جدا مش محتمل من المريض أو المريضة، في الحالة دي طبيب التخدير ممكن يلجأ لحاجة تداخلية. إجراء تداخلي يعمله هو عبارة عن إنه ياخد دم من المريض ويحقنه في ظهر المريض مرة أخرى. الإجراء ده بيقلل الألم بتاع الصداع بتاع البنج النصفي بصورة كبيرة جدا، وليه تأثير سحري. غالبا خلال دقايق معدودة بيكون الألم راح. الصداع بعد البنج النصفي من الحاجات المشهورة جدا اللي بتحصل بعد التخدير النصفي. اتكلمنا عن أسبابه وأعراضه وطرق علاجه. احنا مش هدفنا من الكلام ده ان احنا نخوف الناس من التخدير النصفي، لكن هدفنا انهم يكونوا فاهمين ايه الأعراض الجانبية اللي ممكن تحصل عشان يقدروا يتعاملوا معاها. وزي ما قلنا قبل كده لازلنا نؤكد ان التخدير النصفي هو الأكثر أمانا من التخدير الكلي. طيب هل في مضاعفات تانية للتخدير النصفي غير موضوع الصداع ده؟ الحقيقة إن في مضاعفات تانية كتيرة، لكن مش مشهورة قوي أو مش بالنسبة الكبيرة بتاعة التخدير النصفي. المضاعفات دي هنتكلم عنها إن شاء الله في حلقات قادمة. انتظرونا مع الدكتور محمد الكحكي في قناة اسأل طبيب ولا تسأل مجرب. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده وتعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس
ولو عجبكم تنشروه بين زملائكم وأصدقائكم ومعارفكم عشان كل الناس تستفيد وعشان محدش يخاف من التخدير ومن العمليات مرة تانية. والسلام عليكم ورحمة الله.